اخي، الشرح اللي باليوتيوب مالتك ما حد شارحه، شكرا. ان شاء الله كل توفيق لك الكل. وانا نزلت الكورس كله بالجهاز لان تخوف، خاف يطيح. لا لا تخاف، ما عليك قسم. هواي اشخاص من عندكم كلش هواي عبالهم انه يعني شغل ورا ما صارت فكرة انه صارت مشكلة باليوتيوب، تدرون بيها، حذفت الفيديوهات كلها، حذفت الكورس. هواي ناس عبالهم اختلفت عليهم، وهواي ناس، انا لا اريد من عندكم شيء ولا انتم تطلبوني شيء حتى اختلف عليكم، تمام؟ انا من نزلت هذا الكورس نزلته يعني بمزاجي، بعقلي، تمام؟ انا واعي عن نفسي. هواي ايش قالوا لي؟ قالوا لي انت شفت الكورس مالتك من نزلته كلش هواي ناس استفادت وبدت يعني انه شافت فائدة قوية على الموضوع، فشو تريد تسوي؟ حذفته حتى تقوم تبيعه. انا ما اريد ابيع اخوي العزيز، حتى اذا اريد ابيع الكورس ما راح ابيع هذا الكورس. هذا الكورس خليه مجانا للكل، فاي واحد يريد يشوف الكورس حتى اذا تريد تنزله عادي نزله، مو عنده مشكلة. حتى اذا تريد تنزله وتروح تنشره باليوتيوب هم ما عنده مشكلة. تريد تنشره بكل الفيديوهات، بكل مواقع عادي. حتى اذا نشرته باليوتيوب ومالتك الفيديوهات طشت يعني، تمام، وقمت تستفاد ربح من اليوتيوب، ان شاء الله حال الموهوب وكل التوفيق لك وللكل. فما عندي، لا اريد من عندك فلوس ولا اريد، يعني حتى اذا استفاديت روح قصقص الفيديوهات مالتي وانشرها على شكل مقاطع على التيك توك وعلى الانستغرام، كل التوفيق لك. مالي دخل بيك شو تسوي بالفيديوهات، تسوي كلهن يعني قدامك ان شاء الله. وقلت لك وارجع اقول لك روح على اليوتيوب اكتب مخيم النخبة يطلع لك كورس مجاني. كل التوفيق لك وللكل، وتحية طيبة لكم.